انا je suis en train de faire de l'art، قاعد نعمل في الفن بطريقتي انا. كيما قلت لك قبيلة، اللي معناتها يحب ال style هذايا مرحبا، خاطر برشا برشا شكروا لي الكليب هذايا، وبرشا entre parenthèses نباره سكتوا المرة هذيا، ما تكلموش جملة على الكليب، ما نعرفش علاش. مستانسين يتكلموا هما ديما، معناتها يتكلموا، المرة هذيا سكتوا، ما نعرفش علاش. مثلا برشا نباره سكتوا. من الفنانين؟ ما قلت لك انا اختاني من الاسامي، خاطر ما نرجعش بالتوالي، انا ديما نقدم في حياتي، فهمت؟ donc كيما كنت نحكي لك قبيلة في الكواليس مروه، بيكاسو دوب ما بدا يعمل في les tableaux de peinture كان يصور في معناتها نساء عرايا. من الاول ال société نتاعو معناتها رفضت المسالة هذيا، ومن بعد ولا بيكاسو ما ادراك. راديو.